مع الرئيس التركي أردوغان، جلسة مباحثات ثنائية، ترأس المجلس التنسيقي الاستراتيجي بين البلدين، ثم مؤتمر صحفي، توقيع العديد من بروتوكولات التعاون والاتفاقيات بين مصر وتركيا. ماذا عن هذه الزيارة المهمة والأولى للسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي؟ نناقش مع الضيفين الكريمين سعادة السفير محمد حجازي مساعد وزير الخارجية الأسبق من القاهرة، وأيضا الأستاذ محمد زاهد جول رئيس تحرير صحيفة اندبندنت تركيا. أولا مساء الخير على حضراتكم. مساء النور. نبدأ بأستاذ جول من اسطنبول. ماذا عن هذه الزيارة؟ ماذا عن البيان المشترك المصري التركي؟ وهناك حفاوة كبيرة جدا بزيارة السيد الرئيس الأولى إلى تركيا اليوم. بداية التحية الطيبة لك ولضيفكم الكريم ولجميع مشاهدي صدى البلد. يعني بداية لنبدأ بموضوع الحفاوة وبعض الرمزيات والدلالات لهذه الزيارة. يعني الرئيس أردوغان وعلى خلاف العادة في كل ومخترقا دعني أقول كل البروتوكولات المعمول بها في أنقرة، استقبل الرئيس عبد الفتاح السيسي على باب الطائرة. يعني عادة السيد أردوغان، وبإمكانك أن تذهب وتنظر في الأرشيف، مئات الزيارات الرسمية يستقبل ضيفه على باب القصر الرئاسي، ثم تكون مراسم الاستقبال عادة. لكن لم نشاهد حقيقة إلا حالات نادرة معدودة ربما على أصابع اليد أن يكون الرئيس أردوغان في استقبال أو توديع الضيف على باب الطائرة. وهذا يؤكد ابتداء وانتهاء على أهمية الضيف بالنسبة لأنقرة وأهميته النفسية أيضا بوجود السيد يعني فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي في أنقرة اليوم في زيارة تاريخية مهمة. لا شك أن لها دلالات وحفاوة كبيرة وأهمية عظمى أعطيت لها من قبل أنقرة، وبالتالي أعتقد أن الضيف كان استثنائيا بالدرجة الأولى. يعني هذا الصنيع من أردوغان حقيقة يؤكد على رسائل ودلالة كبيرة مختلفة عن كل ربما الزيارات المختلفة التي يمر بها أنقرة على مدار الأيام والأسابيع والأشهر والسنوات الماضية. وبالتالي هذه نقطة أولى. النقطة الثانية، أشير أيضا إلى تغريدة لفخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي إذ أصل للعلاقة التركية المصرية التي أرساها مصطفى كمال أتاتورك وأشار إلى ذلك. إذا نحن نتحدث عن علاقة ليست جديدة فعليا وليس فيها ربما هذا التطور الكبير النوعي. نحن نتحدث عن علاقة لها 100 سنة تاريخية في عهد الجمهورية، وبالتالي كل ما يتم الآن هو تأسيس على هذه العلاقة. من المؤكد أن اللقاءات السابقة بين الرئيسين كان لها دلالة أيضا تحضيرية مهمة لهذه الزيارة التأسيسية، لأنه هي اللقاء الأول الوزاري. نحن لا نتحدث فقط عن لقاء قمة أو لقاء زعيمين، وإنما نتحدث عن أيضا لقاء على مستوى المجلس الأعلى الوزاري. وهذا يؤكد أننا تطورنا في علاقة تركيا ومصر تطورا كبيرا هائلا خلال السنتين أو الثلاث سنوات الماضية بشكل نجتمع على مستوى المجلس الأعلى الوزاري. وبالتالي هذا الاجتماع لا شك أن ما سيتمخض عنه اجتماع مهم ليس فقط في إطار العلاقات المصرية التركية الثنائية، وإنما دلالات هذه العلاقة على المنطقة والإقليم بشكل كبير. خلينا نروح